اقرا لك موال لامراة قبل 100 سنه، يعني يبدو لي من انا ما اعرف الحقيقه، ما معروف اسمها، بس يبدو لي من طبيعة اللغة بدويه. مثل فدعة؟ مثل لا، مو لغة فدعة، لا. فدعة لغة الفرات الاوسط. بس هاي بها نكهة بدويه. اسمع الموال قد وينطبق على وقتنا الحالي. الحال يقول: يهلي جفيته وقلبي بالمجال انشاط، المقلاة يعني، يهلي جفيته وقلبي بالمجال انشاط، وتدرون ستر الزمان من الذيال انشاط، والدمع مني جرى واصبح عبار انشط، يا حيف يا حيف العفون فوق اهل السخر ركوا، والبيهم الزود راحوا وانقضوا ركوا، اتشانوا انشاط هسه بهالزمن ركوا، واتشانوا ركاك هسه بهالزمان انشاط. الله الله. يعني قبل 100 سنة. هذا زهيري. زهيري، موال. موال. نعم.